ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. هذه الآية من أعظم آيات الامتنان من الله سبحانه وتعالى على كل البشرية، وهذه الآية الله سبحانه وتعالى يدعو كل البشرية إلى التفكر في تشريع الزواج، وللأسف غالبنا ما يتفكر بهذه النعمة العظيمة. هذه الآية في سورة الروم جعلتني أسافر أنا وفريق العمل إلى أكثر من دولة في العالم، إلى إسبانيا وبريطانيا والسويد، حتى أفهم كيف تعيش هذه المجتمعات بدون نظام أسري إسلامي. آيات عظيمة تستحق التفكر. ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى نلقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا إلا به. الزواج أنا أقدر أعطيه تعريف، أقول هو علاقة شرعية مرتبة بالمرأة تكسب الطرفين الإشباع العاطفي. اليوم البعد الاجتماعي في الزواج في مقاصد الشريعة الإسلامية هو الأساس، ولهذا ما يمكن أنك أنت تسوي زواج ما لم يكن فيه إشهار على الأقل شاهدين. ما يمكن تسوي زواج وأنت تتزوج فرد بدون علم أهله، قضية الولي. ما يمكن تتزوج بنت ولا ولد إلا على الأقل في مهر. ولهذا هذا البعد الاجتماعي هو الذي يميز الشريعة الإسلامية، أن الزواج هي مو قضية تحقيق حاجة جنسية، وليست قضية والله طفرة نفسية، إنما هي حفظ النسل حتى يكون تؤسس فرد قوي، أسرة أقوى، مجتمع أقوى، حتى يكون دولة قوية. الزواج هو من أهم وأعظم التشريعات الإسلامية، فهو عقد لازم وميثاق غليظ كما قال الله سبحانه وتعالى بهذه الآية التي تحتاج إلى تفكر، فقال وأخذنا منكم ميثاقا غليظا. سبحان الله، الإنسان يعيش دائما في اضطراب وقلق إذا ما تزوج، ولا تستقر نفسه إلا بهذا الزواج. اللي لقينا أن مهما كان عند الشاب علاقات عاطفية خارج الزواج ما تكسب الإشباع العاطفي. يقول عندنا شباب يقول أنا صار لي 5 سنوات عندي علاقات أشكال وأنوان، يقول بس مليت أبي أستقر. شوف كلمة أبي أستقر ومليت من العلاقات الأشكال والألوان، هذا أعطاك قناعة أن مهما كان عندي علاقات خارج الزواج ما راح تعطيني الإشباع العاطفي. كيف تسير سفينة من غير ربان؟ كيف تنجح شركة من غير مدير وإدارة؟ كيف تستقر أسرة من غير قائد؟ الله سبحانه وتعالى في آية عظيمة حدد من هو القائد في هذه الأسرة، فقال الله سبحانه وتعالى الرجال قوامون على النساء بما فضل الله به بعضهم على بعض وبما أنفقوا. هنا القوامة في هذه الآية لا تعني تسلط الرجل على المرأة ولا تسلط الرجل على الأسرة، بل هي مسؤولية على الرجل ورعاية بأن يوفر لهم المأكل والمشرب والمسكن والملبس. هذه كلها محاسبة على الرجل وعلى الزوج. لا تقنعوني بالنظريات الحديثة البشرية، فالله سبحانه وتعالى هو الذي خلق الرجل وهو الذي خلق المرأة، وهو سبحانه وتعالى أعلم بهم. حسب القانون الأوروبي من هو المسؤول الأول في الأسرة؟ The law is silent about that part. There is no head of the family. Husband and wife are both responsible for the family. They are both equal to each other, equal by law, equal to the law. So they both have the responsibility to pay the bills. They both have the responsibility to execute all the debts. It's not such a division who is the head of the family, who is the first the responsible for this family. الزوج هو المسؤول عن الإنفاق. لو كان للزوجة راتب ورصيد ودخل أحسن من راتب الزوج هو مسؤول شرعا يعطيها. إذا الزوجة أعطت الزوج من دخلها فهذا فضل منا جزاه الله خير. But it's up to the couple to make that decision. We don't have any rules that say men must do A, women must do B. It's really up to the couple to decide who's going to do what in the relationship. هو طبيعة الشباب السويدي لا يعني يرغب في الزواج مبكرا، لأنه ليس عنده مانع من أن يمارس العلاقة الجنسية مع الغير بدون يعني مؤاخذة عليه. ممكن الزواج يكون في مرحلة عمرية يعني متقدمة،
يعني في ال 35 40 في بعض العوائل طبعا ينجبوا الأولاد وبعدين يتزوجوا. الإشباع العاطفي من علاقة مرتبة بالمرأة، مو علاقة عشوائية بالمرأة. اللي يأكد هذا الشيء أسلوب الأجانب. شوف الأجانب تلقى الشاب والشابة يعيشون مع بعض بعلاقة مفتوحة في بيت واحد، يوم من الأيام يقول لها أنا بتزوجك وتفرح وتستانس. طيب ليش تبي تتزوجها؟ ليش ما ظليت بعلاقة مفتوحة؟ لأنه ما لقى الإشباع العاطفي. الإشباع العاطفي ما يجي إلا بعلاقة مرتبة بالمرأة. أما منظومة الزواج بمسؤوليتها، بمفهومها الاجتماعي النفسي الديني القانوني، دي فعلا بتؤدي إلى يعني أوقات كتيرة جدا بتتأخر نتيجة إن الإنسان بيكون منخرط في العمل، وفي نفس الوقت فيه جوانب نفسية بيرفض إن هو يكون أسرة يتحمل مسؤولية تربية أولاد. للأسف كثير من الشباب في هذا الوقت يعطل الزواج ويتأخر في الزواج بسبب هذا العذر: أبي أكون نفسي، إن ما عنده المبالغ اللي تكفيه للزواج. ولكن الوعد الذي جاء هو من الله سبحانه وتعالى الذي لا يخلف وعده سبحانه، ومن النبي صلى الله عليه وآله وسلم الذي لا ينطق عن الهوى. اسمع هذه الآية، الله سبحانه وتعالى يقول: اسمعوا يا كل الشباب وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله. والنبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: 3 حق على الله عونهم: الناكح الذي يريد العفاف. لقيت أن في قبل 5 سنوات تقريبا أكثر حالات الزواج للشباب تصير بين سن 20 و 24. كان تقريبا بالسنة 3000 إلى 4000 حالة زواج، اللي هي تقريبا نص حالات الزواج. احنا بالسنة عندنا 9000 إلى 10000 حالة زواج كويتية، فنصهم عادة يكونون وين؟ بين 20 و 24. الفترة الأخيرة 2017 خصوصا لقيت لا، أكثر حالات الزواج قاعد يصير بين عمر 25 و 29. فهذا قاعد يعطيك مؤشر ان في مجموعه من الشباب قامت تختار مو تعزف عن الزواج، تاخر زواجها شويه. أما بالنسبة للشباب العربي المسلم فهو طبعا هنا فتن وإغراءات كثيرة جدا، فهو حفاظا على دينه يسارع إلى الزواج مبكرا. ولذلك أنا أشجع الناس وأقول: كل شاب أو فتاة عندها 18 سنة أو على الأكثر 20 لابد أن يكون متزوجا. والزواج هنا بصدق ميسر جدا. في الشرق هناك تعقيدات ومهر كبير وأثاث بيت عظيم ومثل هذه الأشياء، فهي فرصة للشباب أن يغتنم المسلم حتى يعف نفسه، فالنفس إن لم تشغلها بالحق شغلتك بالباطل. أنا أختي من يومين تقول لي: أنا بالدوام ما أسمع من صديقاتي إلا يشتكون من أزواجهم ويسبونهم. واحد يقعد مع ربع بالديوانية ايش يسمع منهم؟ يقول له: أنت من صدقك تبي تتزوج الحين؟ أنت تبي تقط نفسك بالمشاكل من الحين؟ هذا رفيجك عنده مشاكل خاصة فيه حسب شخصيته، حسب عدم استعداده. مو شرط هذا ينطبق عليك إذا كنت أنت مستعد وعندك ديك الشخصية المؤهلة. وبالتالي إذا كان في أسباب تأخير مو عزوف، فسبب الخوف المحيط حول فكرة الزواج، وكثير منه خوف غير صحيح. فأنا أقول لكل الشباب: ألا يكفيك بزواجك أن النبي عليه الصلاة والسلام يوم القيامة يفرح فيك ويفتخر فيك ويباهي بك الأمم؟ ألا يكفيك بزواجك أن عملك الصالح ما يتوقف حتى بعد مماتك، أن أولادك يدعو لك بعد مماتك؟ ألا يكفيك بهذا الزواج أن الله سبحانه وتعالى يحميك من الفحش والرذيلة؟ فوالله لا أجد مبرر لتأخر الشباب في الزواج. كما جعل الله سبحانه وتعالى للزواج تشريع، جعل أيضا للطلاق تشريع، ولكن الله سبحانه وتعالى وضع آداب كثيرة ودقيقة ومحددة بعد الطلاق حفاظا على حقوق المرأة. فإذا استحالت الأمور ووصل الإنسان إلى شيء لا يستطيع أن يعيش مع هذا الشخص، فالإسلام يفتح له باب. الله لا يكره الناس على الدخول في الدين، فكيف يكرههم على أن يعيش مع إنسان يأكل ويشرب وينام معه؟ الطلاق هو حل، لكن سوء استخدامنا لهذا الحل خلاه هو مشكلة. ماكو طلاق يحصل إلا بعد استنزاف كل وسائل الصلح. بدون شك إذا كانت العشرة مستحيلة، إذا استحالت العشرة، الطلاق حل ونعمة. هل هناك شيء اسمه طلاق في الديانة المسيحية؟ The answer is yes, with a certain amount of reluctance and regret. And with, in the past, traditionally, quite a lot of difficult for people who have been divorced to have been remarried within the Christian church. But the rules about this have been relaxed more recently. فمثلا في التشريعات الأخرى عندهم مثلا بند لا طلاق إلا بعلة الزنا مثلا. فأنا ممكن أعيش مع إنسان عصبي
يسبني يهيني مأذيني، بس أستمر معاه لأنه هو ما دش في موضوع الزنا، لكني أقعد أتألم بهذه الجروح والضربات اليومية. لكن ديننا قال لا، ممكن يكون الأمر مختلف، ممكن يكون أسباب الطلاق حتى لو كانت أسباب نفسية. وهي فلسفة يعني موجودة في الكنيسة إنه يعني الزواج أبدي، يعني ما في رجعة عنه. فهم لو عندهم علاقات يعني غير جادة فيعملوها قبل الزواج، ولما يتزوجوا إنه خلاص هذا معناته الاستقرار. إذا تم الطلاق بين الزوجين هل يتم تقسيم كل ممتلكاتهم أيضا؟ Usually the judge, if the couple, husband and wife, do not agree to close the marriage in agreement, usually evaluate which is the property that comes during the marriage. لدرجة حتى لما بيتزوجوا فبيكتبوا عقد، أنت أملاكك إيه قبل الزواج وهي أملاكها إيه قبل الزواج، وإذا حصل طلاق فهي بتحتفظ باللي هي كانت تملكه قبل الزواج وهو بيحتفظ باللي كان بيملكه قبل الزواج، وبيقسموا بالنص اللي هم حصلوا عليه في خلال فترة الزواج. What society tries to do is to make sure we have in place some laws that look at issues with respect to economics, so that the distribution of economic of wealth is made fairly. Right now, it's becoming more common. Premarital agreements, pre-matrimonial agreements. ولهذا أنا كثير من المنظمات النسائية لما يتكلمون عن حقوق المرأة أقول لهم المرأة إحنا إذا تطلقت عندنا في الشريعة الإسلامية لها 8 حقوق. بعضهم يقول إحنا ودنا نصير مسلمين حتى يحصلون على حقوقهم. هل يسمح بالطلاق بالشريعة اليهودية وهل هو متاح الآن؟ Jewish laws always permitted divorce. So in my community, both a man and a woman can initiate divorce in those circumstances. In some parts of the Jewish community, only a man can initiate divorce. الطلاق يعني في السويد إذا كان عندهم أبناء الطلاق بياخد سنة تقريبا، إذا ما كانش فيه أبناء فبياخد 10 أيام يعني. سبحان الله، يمكن لأننا نحن ولدنا على الإسلام لا نستشعر أحيانا نعم الله سبحانه وتعالى علينا في هذا التشريع الرائع والجميل. الرجل عندما يطلق المرأة عنده 3 مرات يستطيع أن يطلقها، مرة ومرتين وثلاث، كل هذا حتى يحافظ الله سبحانه وتعالى على الأسرة. جعل الله سبحانه وتعالى الطلاق بيد الرجل، لأن غالبا الرجل لا يستخدم العواطف في اتخاذ القرار في الطلاق، وهذا أيضا لحفاظ الله سبحانه وتعالى على هذه الأسرة. انظر إلى هذه النقطة المهمة جدا، إذا طلق الرجل المرأة طلقة واحدة أو مرتين تستطيع المرأة أن تبقى في بيتها. الله سبحانه وتعالى يقول لا تخرجوهن من بيوتهن، وكل هذا لحفاظ الله سبحانه وتعالى على كيان هذه الأسرة. اللي يميز الشريعة الإسلامية عن غيرها من الشرائع السماوية أن الشريعة الإسلامية تقوم على 3 أركان: مودة ورحمة ورعاية. اليوم العلماء يقولون أي زواج حتى ينجح يجب أن يتوفر فيه 3 محاور للحب: محور البيولوجي والمحور النفسي والمحور الاجتماعي. اليوم في الغرب يعيشون حياة يسمونها حياة الكوهابيتيشن. تشوف بعض المشاهير لاعبين كرة أو ممثلين يعيش مع زوج أو مع صديقته عيشة الأزواج، يكون حقق الجانب البيولوجي وحقق الجانب النفسي، ما أن يتزوجون إلا تبدأ الدور الحقيقي، وهذا هو اللي يميز الشريعة الإسلامية. من عظم أمر الزواج عند الله سبحانه وتعالى بأنه جعل الزواج آية، كما أطلق الله سبحانه وتعالى على خلق السماوات والأرض بالآية. الله سبحانه وتعالى يقول ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. الآية اللي بعدها الله سبحانه وتعالى يقول ومن آياته خلق السماوات والأرض، وهذا من عظم الزواج عند الله عز وجل. ثم قال الله سبحانه وتعالى وجعل بينكم مودة ورحمة. المودة دائما تكون في علاقة الزوج مع الزوجة في بداية الزواج، يكون بينهم الحب. أما الرحمة تكون إذا حصل خلاف بين الزوج والزوجة أو قصور عند الزوجة أو قصور عند الزوج، هنا تحتاج الرحمة. فلا يستقر بيت زوجية إلا بأمرين: المودة والرحمة. ما أعظمك يا ربي كل الأمر لك، ما أكرمك ولا أنت أرحم من ملك، يا من إذا ندعو أجاب، ما خاب من هو أملك، بالحب تعبدك القلوب، تهفو إليك لتسألك، يا من
يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أهل الجنة ثلاثة، وذكر منهم: ومسلم عفيف متعفف ذو عيال. الحاجات الفطرية للإنسان وخاصة بالشهوة جاء الإسلام لينظمها بدقة وحكمة، وقد لا نفقه تفاصيلها: شروط نكاح، الطلاق 3، وأخرى من التشريعات الكثيرة التي لا نعلمها، ولكن الله سبحانه وتعالى هو الذي يعلم حكمتها، فهو الذي أحاط بكل شيء علما. لاحظوا معاي في آخر سورة الطلاق بعد بيان التشريعات الكثيرة جاءت هذه الآية العظيمة. يقول الله سبحانه وتعالى: الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. سكت الوجود لأن حرفك قال حقا مبينا صادقا برهانا. أنت الحقيقة لا الظنون تعالى، من بالحقيقة أنزل القرآن. وحويت أسرار الوجود وبك الجمال لك الخلود يا محكما وإذا العقول تاهت لحكمته تعود. وحويت أسرار الوجود وبك الجمال لك الخلود يا محكما وإذا العقول تاهت لحكمته تعود. أنا ما بيشعر أن هذا البرنامج هو برنامجي، هذا البرنامج هو برنامجكم. كل واحد فيكم ينوي من الآن أنه يكون داعية لله سبحانه وتعالى ولو بآية. ارسل رسالة أو صورة أو فيديو، وأنا بإذن الله راح أنشر لكم كل هذه المقاطع اللي تكون مناسبة لعظمة هذا الكون، وأنها تكون تتكلم عن حكمة التشريع الإسلامي. ارسل الآن إلى موقع نون ولا تتردد.